سورة الليل. سورة الليل مكية. مكية. بسم الله بسم الله الرحمن الرحمن الرحيم. الرحيم. والليل والليل إذا يغشى يغشى. والنهار والنهار إذا تجلى تجلى. وما خلق الذكر والأنثى والأنثى. إن سعيكم لشتى. فأما من أعطى واتقى وصدق. क़ाफ़ को पुल पढ़ेंगे। वस्क़द्दक़ बिलहुस्ना फसनुयस्सिरुहु लिलयुस्रा व अम्मा मन बख़िल वस्तग़ना वकज़्ज़ब बिलहुस्ना फसनुयस्सिरुहु लिलयुस्रा वमा युग़नी अन्हु मालुहु इज़ा तरद्दा إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. صدق الله العظيم.